السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة ان شاء الله هقدم معاكم غرزة جديدة. غرزتنا النهاردة هي غرزة البالون الكبيرة. بتكون غرزة من الغرز ال3 دي البارزة، مميزة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. غرزتنا عدد سلاسل البداية الخاص بيها بيكون مضاعفات رقم 12. بتفضلي تضاعفي رقم 12 اكتر من مرة لغاية ما بتوصلي للمقاس المحدد، وبعد كده بتزودي سلسلتين بالاضافة ل3 سلاسل الارتفاع اللي هي بتكون اول عمود بلفة معاكي. لكن طبعا احنا عارفين ان 3 سلاسل اللي احنا بنقول عليهم دول مجرد ارتفاع، مش بتكون من العدد الاساسي. العدد الاساسي بيكون مضاعفات رقم 12 زائد 2. هنستخدم فيها اكتر من غرزة. الغرز اللي هنستخدمها النهاردة هي غرزة السلسلة، غرزة العمود بلفة، غرزة النصف عمود، غرزة العمود الامامي، وغرزة العمود الخلفي. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. ممكن تستخدموا لها لون واحد، ممكن تستخدموا لها اكتر من لون. الخيوط الشنجة بتكون حلوة. ممكن نستخدم خيوط رفيعة او خيوط سميكة او خيوط متوسطة، يعني على حسب الموجود او المتوفر عندك. طيب نقدر نعمل بيها ايه؟ بتكون مميزة جدا في الملابس، مش هقول اكتر من الملابس، يعني في طاقية، في بلوفر، في جاكيت، في فستان بيبي. ممكن تعملي منها بطانية بيبي تكون حلوة جدا، او مفرش سرير بردك جميلة قوي. وممكن نعمل منها شنطة، ممكن نعمل منها بوت، ممكن نعمل منها حاجات كتير، بس اعتقد ان هي اغلبها هتكون في الملابس. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل. زي ما قلنا معانا خيط صوف متوسط السمك، هسيب منه مسافة. هلف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء، هدخل فيها، هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية بنقول بسم الله الرحمن الرحيم علشان نبتدي نعمل مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 12. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. برجع تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بالشكل ده احنا ضعفنا مرتين، ممكن طبعا تضعفي اكتر زي ما انت حابه. هنزود في النهايه بقى سلسلتين، 1 2 2 بس على الاتناشرات اللي معانا كلها. ايا كان بقى انت بتضعفي ال12 كام مره، ملهاش علاقه بالسلسلتين اللي احنا لازم نعملهم في نهايه التضعيف بتاعتنا. طيب في النهايه كده كمان بنرتفع 1 2 3 سلسله، وبعتبرهم اول عمود معايا بلفه دبل كروشيه. هسيب بقى 1 2 3 وهروح لرقم 4 في الحلقه الخلفيه، او في الحلقه الخلفيه مع المطب كمان بشتغل 4 كمان غرزه عمود بلفه. ولما باجي اشتغل على الحلقه الخلفيه بس بيكون عندي غرزه من الغرز البسيطه، يعني غرزه واحده بس او غرزه ضعيفه مش بتحمل على الحلقه الخلفيه بتاعتي. لكن لو بتشتغلي غرزه من الغرز المنتفخه او اكتر من غرزه في فراغ واحد، افضل انك تشتغلي في الحلقه الخلفيه الباك لوب مع المطب اللي في الخلف. اما لو هتسحبي طبعا الحلقه الخلفيه بس، هتبص تلاقيها تمطط معاكي لفوق، بيكون شكلها مش حلو. ممكن نشتغل في الحلقه الخلفيه امتى؟ لو هشتغل غرزه واحده بس او غرزه من الغرز الخفيفه زي حشو، نصف عمود، عمود، عمودين. يعني ممكن لغايه عمودين نشتغل في الحلقه الخلفيه، لكن اكتر من عمودين افضل ان انت تشتغلي في الحلقه الخلفيه مع المطب. علشان نشتغل العمود بلفه بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده. بيكون عندي حلقتين، وممكن على فكره تطبقي الغرزه بتاعتنا دي بالعمود بلفتين، يعني تستبدلي العمود بلفه وتخليه عمود بلفتين في كل الشغل. هسيب بقى 1 2 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل في الحلقه الخلفيه مع المطب اللي في الخلف، الف الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده اشتغلنا كام عمود؟ كده ال3 سلاسل دول عمود، وبنشتغل كمان 4 في الحلقه اللي بعديهم، اللي هي طبعا في الحلقه رقم 4 تحت، يبقى فاضل لي كمان 3. نكرر، بيكون عندي حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل نفس الفراغ، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. بكمل كده 1 2 3 4. كده احنا طبعا الفراغ الاول بعد ال3 سلاسل اللي هو رقم 4 اشتغلت فيه كام عمود؟ اشتغلت فيه 4 عمود بلفه. اصبح العدد معايا 1 2 3 4 5 غرزه عمود بلفه في بدايه الراوند بتاعي. طيب الغرزه اللي بعدها هروح اشتغل فيها غرزه عمود بلفه واحد، هلف الخيط طبعا على الابره، بدخل بقى في الغرزه اللي بعدها، انا كنت شغاله هنا هروح للي بعدها مباشره واشتغل غرزه عمود بلفه واحد. اذا انا بدخل في الحلقه الخلفيه بس الباك لوب، هلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين.
السلسلة اللي بعدها كمان عمود بلفة واحد. بعد كده السبع سلاسل اللي جايين هنشتغلهم 7 غرزة عمود بلفة بس بحلقة واحدة بس من فوق، كأني بشتغل غرزة كلاستر. بس غرزة الكلاستر الفرق بينها وبين المكان اللي هشتغل فيه دلوقتي ان غرزة الكلاستر بشتغلها في فراغ واحد، اما الشكل اللي هنشتغله دلوقتي احنا بنشتغل السبع غرز من فوق مقفولة بحلقة واحدة، لكن على 7 حلقات او 7 غرز من تحت. ازاي يا رنا؟ طيب يلا نشوف بقى ازاي. بيكون معايا الابره حلقه، بلف الخيط حلقه لفه واحده لانه عمود بلفه واحده بيبقوا حلقتين. هدخل اول فراغ عندي من السبعه، الف الخيط واخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، 1 2، واخلي التالتة على الابره. لتاني مره بلف الخيط بدخل في الغرزه اللي بعدها، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2، واخلي التالتة. كده دول عمودين. بكرر بقى، الف الخيط ادخل، ده تالت عمود، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة، رابع عمود، رقم 5، رقم 6، رقم 7 والأخير. بالشكل دوت أصبح عندي على الإبرة 7 حلقات، 1 2 3 4 5 6 7، بالإضافة للحلقة الأساسية. هلف الخيط واخرج من السبعة واخلي الحلقة الأساسية والحلقة اللي طلعت لي هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين زي ما احنا شايفين. اصبح انا كده اشتغلت ايه؟ اشتغلت 3 سلاسل. رحت الرابع سلسله اشتغلت 4 غرزه عمود بلفه، اشتغلت على السلسلتين اللي بعديهم كل واحده فيهم عمود بلفه واحد. بعد كده اشتغلت على 7 سلاسل جنب بعضهم، اشتغلت عليهم 7 غرزه عمود بلفه لغايه نصهم، كاني بشتغل غرزه كلاستر بس مقفولين كلهم مع بعض بحلقه واحده من فوق. طيب هرجع بعد كده الغرزه اللي جايه بعدها هشتغل عليها عمود واحد، واللي بعدها كمان عمود، المرة دي بقى بدل ما كنت بشتغل 7 مع بعض من تحت، لا هشتغل في الفراغ اللي جاي ده كله فراغ واحد بس، هشتغل فيهم 7 غرزة عمود بلفة بس في نفس الفراغ. هلف الخيط، هدخل فراغي، بس هنا عشان هنشتغل 7 بدخل في الحلقة الخلفية مع المطب اللي في الخلف معايا كده حلقتين على الإبرة، واشتغل الأعمدة بتاعتي كده 1، وهكمله للآخر. تاني في نفس الفراغ 2، تاني في نفس الفراغ 3، 4، 5، 6، 7. طبعا انتوا في البداية حاسين ان هي شكل الزجزاج، لا هو مش زجزاج يا بنات، هيبان الشكل طبعا فيما بعد. تاني نكرر العدد بتاعنا نتأكد كده، 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصت السبعة بشتغل 2 على الغرزتين اللي جايين، بشوف طبعا الغرزتين الجايين بتوعي فين، علشان ساعات الحلقة دي بتتشد معايا لما بدخل في الحلقتين دول. ايوه الغرزة بتاعتي اهي الجديدة، بصوا هتحسوها حتى من كأنها هي اللي احنا اشتغلنا فيها، لكن مش هي طبعا. لازم تسحبي الشغل بتاعك شوية عشان تعرفي تشوفي الحلقة اللي انت بتشتغلي فيها فين. كده عمود، واللي بعدها كمان عمود، ارجع تاني بشتغل بقى 7 غرزة عمود مع بعض من فوق في حلقة واحدة كده، 1 2 3 4 5 6. كده اصبح معانا 7، ونتأكد من العدد. الحلقة الاساسية 1 2 3 4 5 6 7. الف الخيط واخرج من السبعة، بقولي حلقتين الف الخيط واخرج منهم بالشكل ده زي ما احنا شايفين. الغرزتين اللي جايين 1 2 هنشتغل على كل واحدة فيهم غرزة عمود بلفة كده، 1 عمود، واللي بعدها كمان 1 عمود. اتبقى معايا كده ايه يا بنات؟ اتبقى معايا 2 سلسلة. السلسلتين اللي باقيين واحدة منهم هنشتغل فيها 4 غرزة عمود بلفة زي ما اشتغلت هنا بردك 4 غرزة عمود بلفة،
والغرزة الاخيرة هتكون غرزة عمود بلفة واحد. هندخل هنا نشتغل. بصوا بقى لما نشتغل على الحلقة الخلفية بس الاربعة هيكون شكلها ايه كده. 1 2 3 4. لما اشتغلناها على الباك لوب بس بصوا بتكون مشدودة عامله لي فراغ. طبعا احنا منحبش الفراغ ده يكون موجود عشان يكون شغلك ايه تمام وممتاز ومفيهوش اي اخطاء. الغرزة الاخيرة بس طبعا مش هفكها عشان مطولش عليكم. الغرزة الاخيرة بشتغل عليها غرزة عمود بلفة واحد بالشكل دوت. طبعا بيكون شكل الراوند الاول بتاعي. لو ناخد بالنا بصوا هتبصوا تلاقوا ايه مجموعة بارزة هنا ومجموعة بارزة هنا. هي دي على فكرة هتبقى عاملة زي البالونة هتبقى بارزة معانا، لكن طبعا في الشغل اللي جاي فوق زي ما احنا شايفين كده انتهى الراوند بتاعي بكل بساطة وبكل سهولة. وبنكرر بقى احنا لو عاملين بقى المضاعفات كتير بنكرر نفس الخطوات لغاية ما نوصل لاخر الشغل بتاعنا. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه برتفع ارتفاع سلسلتين وبيكون عندي بمثابة نصف عمود طبعا في بداية الراوند بتاعي، او هي طبعا المفروض ان هي غرزة عمود بلفة، لكن احنا بنرتفعها سلسلتين بس عشان ما تعملش معانا فراغ. عشان كده قلت لكم في البداية كأننا بنستخدم غرزة نصف عمود، لكن هي بتكون بس ارتفاع غرزة النصف عمود، لكن في النهاية خالص بنشتغل في اخر السطر غرزة عمود بلفة عادي، لكن دايما هنرتفعها ارتفاع غرزة النصف عمود. هرتفع 1 2 زي ما اتفقنا مع بعض. دايما هيكون ارتفاعك 2 سلسلة عشان ما تعمليش فراغ ايه في الشغل بتاعنا. ودي طبعا من الخطوات اللي هي طبعا الفنية في الكروشيه، انك لما تحبي تشتغلي عمود بلفة ومش عاوزة اول مكان يكون مبين لك فراغات او فتحات ارتفع سلسلتين بس، وبنقلل سلسلة كمان اللي هي رقم 3. بلف شغلي بقى الناحية التانية. دلوقتي احنا عندنا ايه اول غرزة خلاص احنا بنشتغل تحت حرف الفي في الفراغات الصغيرة دي. اول غرزة اشتغلت فوقيها السلسلتين، هيتبقى لي الاربع غرز اللي بعديهم هشتغل عليهم 4 غرزة عمود بلفة امامي سوري خلفي. الخلفي طبعا لما بنيجي نشتغل بنشتغل من الخلف، الامامي من الامام. يبقى في البداية ببتدي اشتغل ب4 غرزة عمود بلفة خلفي على الاربع غرز اللي جايين. ازاي بنشتغل العمود الخلفي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، باجي بقى ايه ما بشتغلش تحت حرف الفي. اول فراغ بس اللي المفروض ان احنا كاننا اشتغلنا تحت حرف الفي واخر فراغ، لكن بقيه الفراغات هتبقى امامي وخلفي. عندي دلوقتي الحرف الفي تحت اهو انا ماليش علاقه بيه، ومن الامام لو هشتغل من الامام هيبقى من هنا، لكن انا دلوقتي هشتغل خلفي يبقى من خلف الشغل. باجي من خلف الشغل العمود الاول اللي هشتغل عليه اهو قبله فراغ وبعده فراغ، باجي من الخلف كده بدخل من قبل العمود اللي هنشتغل فيه وبدفع العمود بتاعي تحت الابرة بالشكل ده، وبخرج من الفراغ اللي بعده. كده انا جيت في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين. الف الخيط بقى واخرج من تحته تاني، اتبقى لي 3 حلقات على الابره. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. تاني عمود من الخلف بردك بلف الخيط وباجي هنا من الخلف بدخل في الفراغ اللي قبله ادفعه تحت الابره، اخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. تالت عمود خلفي الف الخيط من الخلف، ادخل الفراغ اللي قبله ادفعه للخلف، اخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. رابع عمود واخر عمود هنشتغله اللي هو طبعا عمود خلفي بالشكل ده اهو. طيب العمودين اللي جايين اللي هم طبعا كانوا عمودين منفردين لوحدهم هشتغلهم 2 عمود امامي يعني من الامام. وناخد بالنا من الخطوات دي يا بنات عشان تكون مهمه جدا معانا في الغرزه. هلف الخيط وطبعا هنا هنشتغل من الامام. الاولانيين كنا بنشتغلهم ايه 4 من الخلف، لا دلوقتي من الامام قبله فراغ وبعده فراغ. هدخل من الامام اهو في الفراغ اللي قبله. دلوقتي هرفعه هو بقى على الابره، مش بدفعه تحت الابره، لا برفعه هو على الابره العمود بتاعي. الف الخيط واخرج من تحته زي اي عمود بلفه، بلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كمان اللي جاي بيكون معايا حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هاجي من الامام بدخل في الفراغ اللي قبل العمود ده اللي هشتغل عليه، بدخل الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. هتبصوا تلاقوا احنا عندنا مجموعه خلفيه ومجموعه اماميه، وهنفضل بقى ايه على الحال دوت لغايه ما نوصل الى نهايه الراوند بتاعنا. طيب الغرزة اللي جاية اللي هي طبعا كانت فوق الغرز بتاعتي ال7 اللي تحت بنشتغل عليها غرزة عمود خلفية. والخلفي من الامام ولا من الخلف؟ الخلفي من الخلف. يعني باجي من الخلف كده هدخل في الفراغ ده اللي قبلها واخرج من الفراغ وادفعها طبعا تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعدها.
هلف الخيط واخرج كده من تحتها تاني، والف الخيط واكمل العمود بلفه بتاعي، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب اتبقى لي العمودين اللي هم طبعا منفردين لوحدهم اهم، العمودين بتوعي اهم. يبقى هنشتغل على العمودين دول عمودين امامي من الامام، 1 2. اصبح بقالنا ايه دلوقتي يا بنات؟ بقالنا بقى ايه؟ 7 1 2 3 4 5 6 7. السبع عمود بتوعنا اللي هم المفروض هنشتغلهم زي ما احنا شايفين. هنشتغلهم ايه؟ هنشتغلهم خلفي. طيب ايه اللي دايما بيبقى خلفي وايه اللي دايما بيبقى امامي في السطر دوت؟ الاعمده نفسها بشتغل عليها اعمده خلفيه، اما السبعه اللي مع بعض خليتهم غرزه عمود خلفي بردك. يبقى ايه الامامي عندنا؟ العمودين اللي بيكونوا بس لوحدهم، يعني العمودين اللي هنا والعمودين اللي هنا بعد وقبل ايه؟ كل نعتبرها دي مروحه، كل مروحه عندنا هنا قبليها عمودين وبعدها عمودين، هم الاعمده دول بس اللي بشتغلهم امامي. اما بقيه الاعمده كلها بما فيهم حتى كمان السبعه اللي بيكونوا مع بعض هنا بشتغلهم خلفي. طيب هيقابلني بقى 7 غرزه عمود بلفه تحت عادي، هشتغل عليهم 7 غرزه عمود بلفه خلفي. هلف الخيط ومن الخلف كده باجي كده 1 2 غرزتنا. طيب تكرار غرزتنا لغاية ما نوصل لنهاية الشغل بتاعنا بنكرر كام سطر؟ بنكرر 8 سطور. يعني الغرزة بتاعتنا بتبتدي من السطر رقم 2 للسطر رقم 9. التكرار بتاعنا هو بيكون طبعا من 2 ل 9. هتبتدي بقى تكرري بقى من 2 ل 9 لغاية ما توصلي لنهاية الشغل بتاعك. كده 1 2 3 4 5 6 7 والاخير. بالنسبه للسبعه دول هيقابلني الاتنين اللي لوحديهم دول امامي من الامام كده 1 تاني 1 امامي اللي جايه طبعا اللي هي مع بعضيهم دول كلها تبقى خلفيه من الخلف. الاتنين اللي بعدها بيكونوا امامي اتنين، وهيقابلني 4 غرزة عمود خلفي كده 1 2 3 4 وفوق تالت سلسلة ارتفاع بشتغل غرزة عمود بلفة 1. بس ده عادي. ارتفعنا في البداية سلسلتين وفي النهاية اشتغلنا غرزة عمود بلفة 1 بس عادي. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن ايه؟ بردك برتفع سلسلتين 1 2 ودايما هيكون ارتفاعنا سلسلتين كده اشتغلنا فوق اول فراغ. طيب المرحلة دي احنا المفروض السطر اللي فات كان البروز عندنا فين؟ كانت خلفية. هنعكسها بقى، يعني الغرز اللي احنا كنا بنشتغلها خلفية تحت هنشتغلها فوقيها امامية عشان نخلي الشكل بتاعنا ايه؟ على وش واحد بس للشغل. انا كده عايزة اشتغل الوش بتاعي للناحية التانية، بقى هشتغل هنا على الاربع غرز اللي جايين غرزة عمود بلفة امامي. يعني هنعكس الشغل يا بنات. تحت كنا بنبتدي ب4 خلفي، فوق هنبتديهم ب4 امامي، وهكذا اللي تحتيها خلفي هتشتغليها امامي واللي تحتيها امامي هتشتغليها خلفي. هلف الشغل دلوقتي من الامام اهو، هاجي عند العمود ده كده 1 2. ليه كده؟ عشان احنا عايزين الشكل البارز بتاعنا من هنا. 3 4
طيب الأربعة الأولانيين كانوا من السطر اللي فات خلفي، عملناهم هنا أمامي. طيب دول كانوا أمامي، هنخليهم خلفي. هاجي هنا من الخلف، 1 2. هيقابلني ايه؟ هيقابلني اللي احنا كنا عاملينها دي تحت زي ما احنا شايفين، دي بردك كانت خلفية، بردك هنخليها أمامية. الخلفي بيكون أمامي والأمامي بيكون خلفي، علشان يكون الشكل بتاعي البارز لوش واحد. زي ما احنا شايفين هتبتدي بقى الغرزة بتاعتي، البالونة بتاعتي تبتدي تبان. وعشان كده قلت لكم طبعا في غرزة بالونة اللي هي تكون العادية الصغيرة، لكن دي غرزة البالون الكبيرة اللي بتدينا طبعا حجم كبير، عاملة زي البلحية كده شوية. دول كانوا امامي، هنخليهم خلفي، 1 2. والخلفي دول كانوا خلفي، هنخليهم امامي يعني من قدام الشغل. وبكرر بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، الغرز الامامية بشتغل فوقيها خلفي، والغرز الخلفية بشتغل فوقيها امامي. والحكاية كلها عبارة عن غرز عمود بلفة، لا اكثر ولا اقل. اكمل بقى لغاية نهاية الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وكده خلاص خلص الراوند بتاعي. في نهاية الراوند بنشغل في تاني سلسلة ارتفاع غرزة عمود بلفة واحد عادي زي ما احنا شايفين. ده كده وش الشغل بتاعي، والبالون بدأ يبان، وكده دخل في الشغل ايه زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون كأني بشغل تكرار السطر اللي فات، بس ايه على العكس زي ما قلنا بالظبط. احنا دايما بنعكس، اشتغلتي امامي السطر اللي فات يبقى تشتغلي فوقيه خلفي، لو اشتغلتي خلفي تشتغلي امامي، وهكذا. طبعا ارتفعنا سلسلتين ارتفاع، اللي هي طبعا قلنا ان هي هتكون غرزة عمود بلفة، بس قلينا السلسلة الثالثة عشان ما تعملش فراغ معايا في بداية السطر. تحت كنا بنشتغل على الاربع غرز اللي جايين دول اعمدة امامية، يبقى هنا هشتغلها خلفية، بعكس على طول، الف الخيط من على الابرة من الخلف، باجي واشتغل اول عمود. ليه؟ لان الشغل بتاعي ليه وجه واحد بس. 2 3 من الخلف يا بنات، 4. الأعمدة اللي كانت تحت خلفية هنشتغلها ايه؟ أمامية من الأمام. نشوف البروز بتاعها فين ونشتغل زيه بالظبط كده. 1 اهي أمامية عشان تبقى بارزة للأمام، خلفية تبقى بارزة للخلف. 2. بصوا يكون الشكل ايه. طيب اللي جاية دي كانت ايه؟ احنا دول كانوا خلفيين اشتغلنا عليهم أمامي، اللي بعدها كانت أمامية هنشتغلها خلفي. هي خلاص معروفة الحكاية، مش محتاجة ايه ان احنا نلخبط نفسينا. دي كانت خلفية، اشتغلها كده امامية. 1 2 امامي، واللي جايين هيكونوا كام؟ 7 غرزة خلفية. 1 2 3 4 5 6 7. عاوزه اقول لكم على حاجه، انت ممكن تشتغلي بلوفر او بلوزه بغرزه العمود بلفه عادي، وتخلي الاكمام بس او الجزء الاول اللي هو عند الايدين من الاكمام بالغرزه المنتفخه الجميله دي، غرزه البالون دي. 2 امامي دول بقى هيكونوا من الامام. 1 2. اللي جايه دي هتكون خلفيه من الخلف. اللي جايين دول هيكونوا من الامام. 1 2 1 2. 4 غرز هيكونوا خلفيين، عكس طبعا اللي تحت تمام. 1 2 3 4
والف الخيط على الابره، وتاني سلسله هنا في الفراغ بتاعي ده هدخل واشتغل غرزه عمود بلفه عادي. نلف شغلنا بقى الناحيه دي ونشوف. بصوا، هي طبعا دي انا عندي دي كده بالونه كامله صح يا بنات، اما دي نص ودي نص، يعني الاتنين دول مفروض ان هي نص ونص. لما هنبتدي بقى المرحله السطر اللي جاي فوق ده هنقفل البالونات بتاعتنا دي، وبعد كده في السطور اللي جايه هنبتدي نكون بالونات تانية بس ايه عكس الاماكن اللي احنا فيها دي. طيب السطر اللي جاي عايزاكم تركزوا فيه شويه، لان هو هيكون فيه شويه ايه لخبطه بالنسبه لكم، لكن هو مش صعب ولا حاجه ان شاء الله. هنرتفع سلسلتين، واحنا قلنا خلاص متعارف عندنا هنا ثابت ان احنا هنشتغل سلسلتين ارتفاع دايما على كل الشغل بتاعنا. طيب احنا هنا بقى عايزين نقفل البالونات بتاعتنا. نص البالونه دي عايزين نقفل، احنا كده فاضل لي 1 2 3 4 من الاعمده، عاوزه اشتغلهم كلهم من فوق في حلقه واحده، بس بردك هشتغلهم ايه، احنا تحت كان طبعا بنشتغلهم ايه، بنشتغلهم خلفي، هنا هنشتغلهم امامي زي ما هم اماميين كده لان بارزين من قدام عندي هنا، بس من فوق بحلقه واحده. يعني هنعمل ايه بقى، هلف الخيط على الابره، ومن الامام هنا هاجي ادخل اشتغل ادي واحد، اخرج من ايه، واحد اتنين، واحد اتنين حلقتين، واخلي التالتة على الابرة رقم اتنين، لف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي التالتة رقم تلاتة من الامام يا بنات، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي التالتة رقم اربعة. وكده بنكون طبعا خلصنا اخر عمود عند البالونة او نص البالونة دي. بقى معايا كام على الابرة، واحد اتنين تلاتة اربعة، والحلقة الاساسية عندي الابرة الف الخيط واخرج من الاربع حلقات، واتبقوا اتنين هلف الخيط واخرج منهم. كده بكون ايه قفلت خلاص البالونه بتاعتي دي، ابتدت من تحت اهي باربعه مع بعض، وختمت من فوق باربعه مع بعض. طيب العمودين اللي جايين بيكونوا عباره عن ايه، بيكونوا عباره عن عمودين اماميين، اتنين امامي، الف الخيط ومن الامام كده، دي واحد اتنين اهو اول واحد، واللي بعده كمان امامي. طيب احنا بقى هيقابلنا ايه دلوقتي، العمود اللي جاي دوت مش هشتغل عليه ولا امامي ولا خلفي، امال هتشتغل عليه ايه يا رندا، هشتغل عليه 7 غرزة عمود بلفة عادي تحت حرف الفي بشكل طبيعي جدا. هلف الخيط على الابرة، وهاجي بقى هنا فوق العمود اللي في المنتصف ده، هاجي هنا تحت حرف الفي عندي الفرونت لوب والباك لوب، الحلقة الامامية والخلفية، والف الخيط واشتغل كده واحد عمود تاني في نفس الفراغ، اتنين، تلاتة، أربعة، وهنبتدي بقى في المكان ده هنثبت البالونة الجديدة بتاعتنا، خمسة، ستة، سبعة. طيب العمودين اللي جايين هيكونوا 2 عمود خلفي، ألف الخيط من الخلف كده كده واحد، واللي جاي كمان خلفي، طيب هنا هيقابلني بقى ايه دول، هنقفل البالونه الكبيره دي اللي هي فيها 7 عمود كانوا تحت خلفيين، هنا نشتغلهم 7 امامي بس من فوق بحلقه واحده بس من فوق كده واحد، خلي حلقته اتنين، ونخلي الحلقه الاخيره تلاتة، نلف الخيط ونخرج من حلقتين بس يا بنات، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. أصبح كده معايا على الحلقة 8 حلقات، هلف الخيط واخرج من 7، بقالي 2 هلف الخيط واخرج منهم كده خلاص بنكون قفلنا. بصوا بقى اتقفلت طبعا البالونة دي، وكونا بالونة تانية هنا في منتصف طبعا الشغل بتاعها، اتقفلت البالونة الكبيرة دي. العمودين اللي جايين كانوا تحت امامي، هنا دلوقتي هنشتغلهم واحد اتنين خلفي، واحد اتنين، العمود دوت هنشتغل فوقيه 7 غرزة عمود بلفة عادي تحت حرف الفي في الفراغ بتاعنا عادي، دبل كروشيه عادي، واحد 7 دبل كروشيه، اتنين، تلاتة،
4 5 6 7. العمودين اللي جايين كانوا امامي هنشتغلهم خلفي من الخلف كده. 1 2. 4 اعمدة هيكونوا اماميين بس كلهم بحلقة واحدة من فوق. 1 نخلي حلقته. 2 نخرج من حلقتين ونخلي التالتة. 3 4 نلف الخيط ونخرج من 4 حلقات، بقوا 2 نلف الخيط ونخرج منهم. في النهاية خالص اخر غرزة عندي بشغل فوقيها غرزة عمود بلفة 1. تظبطي طبعا الفراغات بتاعتك من جوه، لان هي زي ما احنا شايفين هي عاملة زي البالونة اهي. غرزة من الغرز المميزة جميلة جدا. بصوا بقى ابتدت تبان معايا ازاي قد ايه منفوخة 3D بارزة تحفة، بالونات حلوة قوي. احنا كان طبعا عندنا نص واحدة ونص واحدة وهنا واحدة في النص. دلوقتي احنا ما عندناش على الحروف حاجة، انا عندي هنا بالونة كاملة وهنا بالونة كاملة طبعا في منتصف الشغل بتاعي. طيب السطر اللي جاي بيكون طبعا شكله ايه وبنشتغله ازاي؟ بنرتفع سلسلتين كالمعتاد. 1 2 عفوا 1 2. هلف شغل الناحية التانية. اول غرزة طبعا اشتغلنا فوقيها الغرزة بقى اللي هي كان فيها 4 مع بعض من تحت، هشتغل فوقيها عمود خلفي كده. عندي الغرزة بتاعتي طبعا اهي عمود خلفي 1. هيقابلني ايه؟ هيقابلني العمودين اللي هم كانوا اماميين دول، هشتغل اللي هم طبعا كانوا تحت خلفيين، هشتغل فوقيهم هنا 2 عمود ايه 2 عمود امامي عكسهم. يعني زي ما احنا شايفين الشغل بتاعنا. هنيجي من الامام، عندي هنا الاعمدة تحت كانت خلفية، من هنا هيكون امامي. 1 2. طيب هيقابلني بقى ال7 غرزة عمود بلفة دول زي ما احنا شايفينهم كانوا تحت عاديين، هنا هنشتغلهم ايه خلفيين من الخلف. 1 2 3 4 5 6 7. طيب بعد ما خلصنا ال7 بتوعنا المفروض هيقابلني ايه العمودين اللي كانوا تحت خلفيين، هشتغلهم هنا امامي. 1 2. دلوقتي هيقابلنا ايه طبعا اللي كانوا مع بعض اللي تحت ال7 اللي كانوا مع بعض في غرزة واحدة تحت كنا بنشتغلهم ايه كنا بنشتغلهم امامي، يبقى دلوقتي هنشتغلهم خلفي اللي هي طبعا الغرزة الواحدة دي من فوق هنشتغلها خلفية. هيقابلنا الاتنين اللي كانوا تحت خلفي دلوقتي هنشتغلهم امامي، وهكذا بقى بكرر بنفس الطريقة اللي احنا شغالين بيها زي ما احنا شايفين كده يا بنات. الشغل هكرر بنفس الطريقة وارجع لكم فوق الامامي خلفي وفوق الخلفي امامي. كده بيكون خلص الراوند بتاعي. السطرين اللي جايين رقم 7 و8 بيكون هما السطور اللي في المنتصف عندي اللي بيكون طبعا في منتصف البالون بتاعتنا اللي بنكررهم. لكن احنا طبعا بنكررهم ازاي؟ بنكرر كل غرزة عكس اللي تحتها، يعني الغرز الامامية بيكون فوقيها خلفية والخلفية فوقيها امامية. هنرتفع سلسلتين 1 2. هلف شغل الناحية التانية. عندي هنا طبعا الشكل الغرزة باين لي هنا امامي، يبقى احنا هنا هنشتغلها ايه يا بنات؟ هي طبعا تحت كانت خلفية دلوقتي هنشتغلها امامية. هلف الشغل وهاجي فوق الغرزة الامامية بتاعتي اهي، هي كانت تحت خلفية ما ننساش، لكن هنا عشان الشكل البارز قدامي تبقى امامية. هشتغل غرزة امامية زي ما احنا شايفين. طيب الغرزة اللي بعدها هتكون ايه؟ انا عندي طبعا عايزين العكس اللي بعديها، الاتنين دول هيكونوا خلفيين.
عكس، يعني تحت كانوا امام دلوقتي هنشتغلهم خلفي. عشان ايه؟ عشان نخلي الشكل البارز بارز للخلف زي ما هو كده. واحد، واللي بعدها كمان اتنين. يعني بنشتغل كل غرزة فوقيها غرزة لكن عكسها، الامامي خلفي والخلفي امامي. طيب عندي هنا السبعة دول كانوا امامي، كانوا خلفي من تحت، دلوقتي هنشتغلهم امام لان احنا عندنا شكل بارز قدام اهو. نشتغلهم سبعة كده امامي عكس اللي كانوا تحت. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. الشكل البارز بنشتغل زيه بالظبط يا بنات. الامامي اهو، هو الشكل البارز جايلي في الامام هنا يبقى اشتغل امامي. لكن طبعا بالنسبه للغرز، لو انتي تحت عندك خلفي يبقى فوقيه ايه؟ امامي. لو عندك تحت امامي يبقى فوقيه خلفي. بنعكس بالظبط الغرز بتاعتنا. دول كانوا من تحت ايه؟ دلوقتي هنشتغلهم خلفي، يبقى كانوا من تحت امامي. ليه؟ عشان شكل البارز بتاعهم هنا اهو. يبقى هاجي من الخلف واشتغل اتنين خلفي. واحد، اتنين، هيقابلني دي هتبقى واحدة هنا امامي لان هي كانت من تحت خلفية، وهكذا. طبعا بكمل، انا عندي هنا اتنين خلفيين وسبعة غرزة كده. هنشتغل اتنين خلفي، وهنا سبعة امامي، اتنين خلفي، وهكذا وهكذا. طبعا بكمل، هنا عندي دي واحدة بس هنشتغلها فوقيها. هي طبعا هنا عندي امامية، تحت كانت خلفية، وعمود بلف عادي في نهاية السطر. هكمل بقى السطر ده لغاية نهايته، والسطر كمان اللي جاي، يعني السطر كمان اللي جاي هيكون بنفس التكرار دوت، بس زي ما قلنا مع طبعا انك بتعكسي اماكن الغرز. هكمل السطر دوت والسطر اللي بعده كمان وارجع لكم. كده بيكون خلص السطر رقم 7 ورقم 8 زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بنبتدي بقى ايه؟ نقفل فيه البالونات بتاعتنا ونبتدي نعمل بالونات تانية. نفس تكرار السطر رقم 1. يعني احنا السطر رقم 1 هو نفس اللي احنا هنشتغله مع بعض دلوقتي، مع اختلاف طبعا ان احنا في السطر رقم 1 العمودين اللي هم طبعا كانوا في البداية هنا، دول اللي في النص دول كانوا عمودين عاديين. المرة دي هنشتغلهم ايه؟ خلفيين. عاوزه اقول لكم على ملحوظه مهمه جدا. شايفين الاعمده اللي هي جايه طبعا بالشكل ده اهي، اللي في المنتصف دي دايما هتلاقوها نفس الشكل. يعني بصوا تلاقوا الشكل اللي جاي امامي هيفضل امامي في المكان ده، وطبعا جاي الشكل الخلفي ورا، وهكذا. هنا عندك الشكل الخلفي ده هتبصوا تلاقيه كله جاي من قدام امامي، لكن طبعا ده مع اختلاف الشغل بتاعنا. هنرتفع بسم الله كده، واحد، اتنين، والف شغل الناحيه التانية. اول فراغ اشتغلناه خلاص. الفراغ اللي جاي دوت هنشتغل فوق منه كام؟ يعني اول واحد خلاص اشتغلت فوقيه السلسلتين، تاني واحد هشتغل فوق منه 4 غرزة عمود بلفة عادي، 4 دبل كروشيه. واحد، وبعتبرهم بردك ايه؟ نص بالونة زي اللي تحت دي بالظبط. اتنين، تلاتة، أربعة. طيب بعد ما اشتغلنا الأربعة، العمودين اللي جايين هيكونوا عمودين خلفيين من الخلف. واحد، اتنين، زي ما احنا شايفين. طيب احنا عندنا دلوقتي السبعة اللي هم مع بعض، هنشتغلهم ايه يا بنات؟ هنشتغلهم سبعة امامي، بس السبعة هيكونوا مع بعض في حلقة واحدة من فوق من الامام اهو. واحد، نخرج من حلقتين ونخلي التالتة. اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. معانا كده 8 حلقات، الحلقة الأساسية والسبعة بتوعي. ألف الخيط واخرج من سبعة، بقوا 2 ألف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. اللي جايين دول هيكونوا 2 خلفيين. خلاص بقى تلقائي الشغل مبين نفسه. بصوا اهو
كانوا تحت امامي، هنا هنشتغلهم خلفي. هي بس تبقى ملخبطه شويه او محيره في البدايه. طيب الغرزه اللي جايه في النص دي المفروض ان احنا بنشتغل فوقيها 7 غرزه 7 دبل كروشيه، 7 غرزه عمود بلفه في نفس الفراغ. 1. بصوا حتى لما بتبتدي بقى تبان الغرزه بتاعتي اتقفلت، بصوا قد ايه البروز بتاعها، والبالونات بتاعتنا كبيرة طبعا غير البالون الصغيرة او غرزة البالون الصغيرة. ان شاء الله هشرحها معاكم في حلقة تانية عشان تعرفوا تفرقوا ما بين الاتنين، وطبعا ونشوف طريقة كل واحدة فيهم في الشغل ايه. كده 1 2 3 4 5 6 7. 2 عمود خلفي. طيب انا عرفت ليه ان هو خلفي على طول مباشرة، عشان شكل البرز بتاعه من ورا. 1 2. طيب هنا بقى عايزين نجمع البالونة دي مع بعضها، يبقى 7 عمود امامي في حلقة واحدة من فوق. 1 2 3 4 5 6 7. وبقفل بقى البالونة دي خالص. العمودين اللي جايين كده 1 2. اتبقى لي هنا عمودين، واحد هنشتغل فوقيه 4 غرزة عمود بلفة عادي. 1 2 3 4. وفوق السلسلتين بشتغل عمود بلفة 1. كده خلاص بيكون انتهى الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. بصوا نبتدي بقى ايه تبين الشكل بتاعي. نبتدي تاني احنا كده بنكون ايه، بنكون زي تحت بالظبط، زي هنا بالظبط. واحد نص هنا وواحده هنا ونص هنا، رجعنا هنا بردك نص هنا وواحده هنا ونص هنا زي ما احنا شايفين، عكس ايه اللي احنا عملناه طبعا ايه في المرحله اللي فاتت. وبالتنك بقى تكوني يعني عكس اماكن بعضهم. البالونه دي كانت في الفراغ اللي في النص هنا، البالونه دي اللي هي اللي فوق دي كمان هتيجي في الفراغ ما بين البالونتين، وهكذا. ده بيكون طبعا وش الشغل بتاعي، ده ظهر الشغل بتاعي. ممكن تلبسيها بقى زي ما انت حابه، حابه الوش ده حابه الوش، بس هي طبعا وشها الطبيعي هو الوش اللي فيه البالونات دي. بنكرر اي سطور، بنكرر السطر من 2 لرقم 9، من 2 ل9 8 سطور بنكررهم في التكرار بتاعنا لغايه ما بنوصل طبعا الى نهايه الشغل بتاعنا زي ما احنا شايفين. زي ما قلت لكم ممكن تعملوا بيها حاجات كتير جدا، لكن هي بتكون مميزه جدا في الملابس. دي كانت فكره الفيديو بتاع النهارده. ممكن يكون طويل شويه بس بصراحه الغرزه تستحق، غرزه جميله مميزه فيها افكار كتير. اتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.